بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أصدقائي الأعزاء، أهلا ومرحبا بكم في قناتكم المفضلة قصص وحكايات. وقصتنا اليوم بعنوان أنا وزوجي وضابط الشرطة. يلا بينا على الحكاية. صديقي المستمع، قصتنا هذه موحشة وغريبة للغاية، حتى إنها جعلتني أتساءل: هل ستكون أغرب قصة تسمعها في حياتك؟ ربما ستكون كذلك. فهي من تلك القصص التي ستحشد علامات الاستفهام في رأسك إلى درجة أنك لن تفكر بشيء آخر بعدها غير ما ستسمعه الآن. لقد كنت في بادئ الأمر على ثقة تامة أن من تروي هذه القصة هي فتاة مختلة عقليا، أو على الأقل تمر بمشاكل نفسية عديدة بسبب ما عانته من ظروف قاسية بحق، مما سبب لها حالة بارانويا حقيقية جعلتها تختلق قصة كهذه. لكني فوجئت بعدها بأحداث غريبة لا تصدق، بل ولا يمكن أن أصدقها لو رواها لي شخص آخر، حتى إنني بدأت أشك بسلامة عقلي أنا شخصيا عندما صعقت بالنهاية الغريبة لأحداث القصة. نهاية ستسبب لكم صدمة هائلة، فقط تابعوا معي وستعرفون ما أعنيه. لقد بدأ كل شيء بزيارة مفاجئة من فتاة في 19 من العمر، كما أخبرتني هي فيما بعد، برفقتها شاب يكبرها بقليل، حيث بدت عليهما علامات التوتر والقلق بشكل واضح، خاصة الفتاة، إذ كانت تائهة منهارة تماما بسبب مشكلة ما بكل تأكيد. وقد انعكس هذا بوضوح على مظهرها الخارجي، فقد بدت لي زائغة النظرات وشعرها منسدل بإهمال على كتفيها، كما كانت ترتدي ثيابا رياضية مهملة، وكأن لا وقت لديها للاهتمام بنفسها، مما أشعرني بشيء من عدم الارتياح رغم الحالات العديدة التي تمر علينا يوميا في المستشفى. فأحيانا شعور الناس بالخوف والقلق ينتقل إليك تلقائيا دون أن تفهم السبب، حتى وإن كنت طبيبا نفسيا. لقد ظننت في البداية أنهما متزوجان حديثا ويعانيان من تلك المشاكل التي يعاني منها أي زوجين عديم الخبرة، أو أن يكون على الأقل مخطوبين. ولكن اتضح أن الشاب الذي يرافقها هو في واقع الأمر ضابط شرطة، مرتديا ثيابا مدنية ويعمل في المباحث الجنائية، وأنه غير مرتبط بالفتاة بأي علاقة رسمية، أو ربما هو حب من جانب واحد من جانبه هو بالطبع، إذ بدا لي أنه مهتم كثيرا لأمر الفتاة وبشكل ملفت للانتباه، فكان يتصرف بحزم وطريقة تمثيلية واضحة، وكأنه يفخر بأنه هو من يحميها. يحميها من ماذا؟ لا أعرف، لكن تصرفه يوحي بذلك فحسب. استقبلتهما بترحاب شديد وحفاوة كعادتي، بينما تلقي استقبالي هذا بفطور واضح ينم عن وجود مشكلة ما بكل تأكيد، حتى أنني طلبت منهما الجلوس قبل أن أنتبه إلى أن الفتاة ترتجف بالكامل. جلسنا جميعا، وساد المكان صمت مطبق ثوان قليلة قبل أن أسألهما عن سبب الزيارة. فتنحنحت الفتاة التي أخبرتني أن اسمها هبة، وقالت بضياع كامل: لم أجرؤ على الذهاب إلى المخفر كي لا أسبب أي فضيحة لعائلتي ولنفسي، فأسهل تفسير لقصتي اتهامي بالجنون، لذا لم أعرف لمن ألجأ إليه في البداية. ثم اقترحت علي أقرب صديقاتي أن أتصل بشقيقها الضابط علّه يتمكن من مساعدتي، فأعطتني رقم هاتفه بعد أن أخبرته بقصتي وأوصته كثيرا بالاهتمام بي والاستماع إلي. لكن لم يكن هناك ما يستطيع الضابط بدوره فعله، وهو أمر متوقع، إلا أنه اقترح أن يأخذني لزيارة طبيب نفسي، ربما تكون المشكلة نفسية على حد قوله، وها نحن الآن في مكتبك. هز ضابط الشرطة رأسه بما يوحي أن كل ما قالته الفتاة صحيح تماما، فسألتها باستغراب:
لماذا تخشين أن يتهمك رجال الشرطة بالجنون؟ أنا لا أفهم شيئا، ردت بتوسل. دكتور، أعرف كيف سيبدو كلامي، لكن أرجوك أن تصدقني. زوجي يريد قتلي. اتسعت عيناي استغرابا وأنا أنظر إلى ضابط الشرطة الذي لم ينطق بحرف منذ دخوله، وسألتها بحذر: لماذا يريد قتلك؟ ردت بأسى: لا يوجد سبب واضح، إنه يريد قتلي فقط لأنه وغد ومجرم، إنه رجل حقير إلى درجة لا تصدق، كتلة من الشر الخالص. كان كلامها غريبا، فسألتها مرة أخرى: ولكن نحن لا نعيش في غابة، لم أسمع من قبل عن أحد يريد قتل زوجته فقط لأنه شرير ولأن هذا يروق له. ردت بعصبية: أعرف، كلامك صحيح إلى حد ما، فدائما ما يضع الإنسان لنفسه أخلاقا وحدودا، حتى إن العصابات والمافيا ومهرب المخدرات بينهم شفرات أخلاقية يحترمونها، لأنه نظام جماعي يعتمد فيه الواحد منهم على الآخر. لكن زوجي الوغد كان شيئا جديدا على البشرية، لم أعرف في حياتي إنسانا بهذا الشر المبتذل. سألتها في حيرة: مهلا، لم تخبريني حتى الآن، أين هو زوجك أصلا؟ ولماذا لا تكون هناك وساطة بين أفراد عائلتك لحل هذه المشكلة؟ وكأن سؤالي أصابها بالصمم، إذ تبادلت الفتاة نظرات متوترة مع ضابط الشرطة، ليتنحنح وينطق أخيرا وهو يزدرد لعابه: إنه ميت يا دكتور. نظرت إليهما ببلاهة قبل أن أردف بحزم: أي هراء هذا؟ المعذرة، أنتما تعطيان مقتطفات من القصة، أرجوكما، أريد أن أفهم القصة كاملة حتى أتمكن من مساعدتكما. نظرت الفتاة إلى ضابط الشرطة طويلا قبل أن تحسم أمرها وتتحدث، وقد امتلأت عيناها بالدموع فجأة، وقالت: لقد بدأ كل شيء عندما تقدم ذلك الوغد لطلب يدي من والدي، فقد كانت مفاجأة حقيقية حينها، خاصة أنني من مستوى اجتماعي أقل منه بكثير، لكنه أبدى إعجابه الشديد بجمالي وأخلاقي كما كان يدعي. المشكلة أنني كنت غبية، فلم أفكر حينها إلا بوسامة الرجل وثروته، وظننت أن هذا ما سيصنع زواجا سعيدا. المهم أننا تزوجنا، وانتقلت للإقامة معه بطبيعة الحال في فيلته الفاخرة في منطقة الشامية بالكويت، قبل أن يبدأ مسلسل التعذيب بأسابيع قليلة بعد الزواج. ضرب مستمر، إهانات لا تنتهي، كدمات في أماكن متفرقة من جسدي، ما زال بعضها موجودا حتى اليوم. لقد كنت أسخر كثيرا في الماضي من مسلسلاتنا العربية، وذلك المنظر الذي يتكرر كل مرة عن الزوج السكير أو متعاطي المخدرات وهو قادم إلى البيت في وقت متأخر ليضرب زوجته. لكن فوجئت أن هذا ما كان يحدث معي فعليا، حتى إنني فكرت كثيرا بالانتحار، فالوغد كان يفعل كل ما تتخيله من موبقات، بل وكان يأتي بعشيقاته إلى البيت ليغيظني. تصور هذا، حتى إنه ضربني وأهانني أحيانا كثير أمامهن، وقد كان يرفض طلاقي تماما ويراني مادة دسمة لإرضاء ساديته وجنونه وقسوته، فكنا نخشى مواجهته وتقديم أي شكوى ضده، فهو رجل ثري له نفوذ مخيف في البلد. سكتت قليلا لتجهش في البكاء بصوت عالي أمام نظراتي المتعاطفة، قبل أن يضع الضابط يده على يديها ويهدئ من روعها، ثم يرجوها أن تتمالك أعصابها وتكمل القصة. قالت: لقد توفى زوجي بعد حوالي 6 شهور من زواجنا فحسب، بسبب جرعة زائدة، ولا يمكنك أن تتخيل كيف كانت فرحتي حينها، فشعرت أن الله سبحانه وتعالى قد رأف بحالي وأنقذني منه. ولو قدر لك أن تكون بين أفراد عائلتي أيام العزاء، فستظن أن هذا يوم زفافي لا يوم وفاة زوجي، إذ رحت أحتفل مع أقاربي وأتلقى التهنئة من الجميع ومن كل من عرف بمعاناتي معه، وقد ظننت أن حياتي ستعود كما كانت بعد موته، وربما أفضل،
خاصة مع الأموال الهائلة التي ورثتها منه بالإضافة إلى الفيلا. نظرت إليها بحسرة شديدة وأنا أقول: هذه المشكلة تتكرر كثيرا في مجتمعنا مع الأسف. إنك صغيرة على الزواج، ومعظم الفتيات في مثل سنك لا يرين في الزواج سوى ليلة الزفاف والفستان الأبيض، ولا يفكرن فيما سيلي هذا من مسؤوليات ومشاكل، ولا حتى بنوعية الرجال الذين يتقدمون لخطبتهن، خاصة وأن هناك نسبة كبيرة من شبابنا ليسوا سوى أوغاد بمعنى الكلمة، يحلون لأنفسهم كل شيء بما فيه الخيانة، بل ويرونها حقا مكتسبا. نظرت إلي بدورها بامتنان شديد، وكأن كلامي قد أثلج صدرها، لتستطرد مرة ثانية وتقول: لم يكن هذا كل ما يتعلق بزوجي، فهناك أمر آخر مخيف لم أخبر به أحدا. فقد كان إنسانا غريب الأطوار، يمارس أفعالا شيطانية مخيفة مرعبة تقشعر لها الأبدان، إذ كان يدرس السحر. نعم، السحر. نعم، ما أقوله لك هو الحقيقة. لقد كان يدرس أحد أنواع السحر، شيئا مخيفا يطلق عليه اسم فن الاتصال بالموتى. إن كتبه ومذكراته كلها موجودة في غرفة المكتب، إذ أردت الاطلاع عليها والتأكد من كلامي، حتى إن الضابط لم يصدقني إلا بعد أن رأى تلك المذكرات بنفسه، لذا قرر المجيء معي لمقابلته. نظر إليها الضابط بهيام واضح وهو يقول: جهاز الاتصال بالموتى؟ بل إن بعض الباحثين بدأوا بإجراء تجارب حقيقية حول ذلك، بعضها نشر في خمسينيات القرن الماضي في مجلات علمية متخصصة، حيث قام الباحث الشهير الدكتور سكوت روجو، وهو رجل يحظى باحترام كبير في الأوساط العلمية، بتأليف كتاب حول تلك الظاهرة يحمل اسم اتصالات هاتفية من الموتى، حيث تحدث فيه عن تسجيل أصوات الموتى وعن شهادات العديد من الناس الذين أقسموا بأنهم تلقوا اتصالات هاتفية من أقاربهم الموتى. والغريب أن هذا الدكتور قد تعرض للقتل في منزله عام 1990 من قبل مجهول، ولا أحد يعرف من قتله أو إن كان قتله مرتبطا بأبحاثه أم لا. كما قام بعدها الباحث النفسي كونستانتين روديف بتسجيل أكثر من 100,000 تسجيل صوتي، احتوت كلها على ما بدا وكأنه أصوات آدمية تتحدث بأكثر من لغة، حيث قام بربطها بالأشباح وأرواح الموتى. والمعلومات حول تلك التسجيلات متوفرة في كل مكان ويسهل العثور عليها في شبكة الإنترنت. يقول المشككون إن تلك الأصوات التي تم تسجيلها عشوائية وغير واضحة، ومن الممكن أن يتم تأويلها كما نشاء. أما تفسير الاتصالات الهاتفية فيقولون أيضا إنها ليست سوى أوهام وتهيؤات نتيجة أمراض نفسية يعاني منها من فقد شخص عزيز لديه. لم يكن هذا السبب الوحيد لمجيئي معك. إنني أهتم لأمرك يا هبة، وأريد أن أحميك دائما حتى بعد الانتهاء من تلك القضية. هذا كان رد الضابط. لم يكمل عبارته فقد تذكر وجودي ليحمر وجهه خجلا أمام نظرات الفتاة الممتنة، قبل أن تتبدل ملامحها فجأة وكأنها تعود إلى عالم الواقع، لتقول بصوت مرتجف: كما أخبرتك، كان زوجي يقرأ ويبحث في كتب صفراء قديمة تملأ مكتبه، ولا أعرف كيف حصل عليها حتى يحقق حلمه كما كان يقول، حلم الاتصال بالموتى. بل وكان يدعي أن لديه تسجيلات صوتية كثيرة مع أموات، حتى إنني سمعت تلك التسجيلات ذات مرة بنفسي، وشعرت بذعر حقيقي. لا أعلم إن كانت تلك التسجيلات مفبركة، لكنها بدت لي حقيقية تماما، وتحرك خيالك بصورة تجعلك عاجزا عن النوم. وبالطبع فإن ما عرفته عن هوايته اللعينة هذه جعلني أهابه كثيرا، وأرتجف منه خوفا حين أراه، خاصة مع التبدل السريع الذي لاحظته في طريقة تعامله معي، وكأنه طفل شبع من لعبته الجديدة التي هي أنا بطبيعة الحال، وقام بتكسيرها، حتى إنني كرهت الفيلا كثيرا
وشعرت أنها مسكونة بالأشباح والشياطين في كل ركن منها. نظرت إليها طويلا دون رد، وقد شعرت أن أجواء المكان قد توترت بالفعل، وأنني لا أرغب في النوم وحيدا في غرفتي اليوم. فسألتها بشيء من القلق والخوف: لم أفهم بعد، كيف كان زوجك يتصل بالموتى؟ ردت بحذر: سمعته ذات مرة يتحدث عبر الهاتف مع أحد أصدقائه، والذي له اهتمامات مخيفة مشابهة، فكان يقول لصديقه إنه يتصل بالموتى عبر الموجات الكهربائية، فالموجات الكهربائية غير مرئية تماما كالأشباح، وبوسيلة مجهولة تمكن من ضبط الموجات الكهربائية مع الأبعاد التي تعيش فيها الأشباح، فصار الاستماع إليها أمرا ممكنا. لكنه لم يعرف كيف يتحدث إلى الأشباح، إنه فقط يستمع ويقول أن الأصوات التي سمعها مختلطة ومزعجة، وكأنها تأتي من الجحيم نفسه. لقد سمعت بعضها بنفسي كما قلت لك، وكدت أن أصاب بسببها بالجنون، حتى إنني وقعت أرضا عند قدميه أرجوه أن يطلقني ويرحمني، بل وتوسل إليه والدي وعمي أن يفعل، إلا أن الوغد لم يبال بأحد، بل كان يصرخ بوجهيهما بكل وقاحة ويقول إنه لا توجد قوة في العالم تستطيع أن تفرض عليه الطلاق. فانهار والدي المسكين، لأنه يعلم أننا نعجز تماما عن مواجهته، ومركزه الاجتماعي يتيح له سحقي مع أسرتي بكل سهولة. المهم أن مع مرور الأيام راح زوجي الوغد يأمرني بعدم زيارة منزل عائلتي، وإن فعلت فسيضربني بكل قسوة، وقد فعلها ذات مرة بالفعل، فأصابني بكدمات كثيرة وتركني أشبه ما أكون جثة هامدة أنزف دما وألما في فراشي، إلى أن لقي حتفه جراء تعاطيه المخدرات التي خلصتني منه وجعلتني أتلقى واجب العزاء وقلبي يكاد يطير فرحا. وقد ورثت من زوجي البيت، وورثت معه مبلغا كبيرا من المال. دعك من أنه توفى وأنا صغيرة في السن، لا تزال أمامي الحياة بطولها وعرضها لأعيشها. والأهم من كل هذا أنني أخذت حريتي أخيرا، وأرحت نفسي من هذا العذاب، أو هذا ما ظننته. سكتت طويلا، ثم قالت وهي تختلس النظرات إلي وكأنها تخجل من إكمال كلامها، لكنها تحدثت أخيرا لتقول: لقد صعقت مرة أخرى، وتدهورت حياتي إلى الأسوأ حين علمت أن زوجي الميت، نعم زوجي الميت، يهددني بالقتل، بل ويقترب كثيرا من تحقيق هدفه. قالتها وسكتت تماما، فنظرت إلى الضابط بذهول منتظرا منه تفسيرا لكلامها، لكنه لم ينطق بحرف هو الآخر، إذ كان ينظر إليها متعاطفا بحب وحنان واضحين، فهز رأسه مشجعا ليحثها على الكلام. قالت: لقد فوجئت بظهور زوجي في أحلامي بعد مرور بضعة أسابيع على وفاته واستنشاقي الحرية والأمان. نعم، لقد ظهر زوجي في أحلامي بعد وفاته وبشكل شيطاني مخيف تماما كالجاثوم، فكان يحاول خنقي وهو يردد: إنك تحبين الحياة أيتها الحقيرة، أليس كذلك؟ هذا أمر طيب، لأنني لن أستمتع إذا قتلت أحدا لا تهمه الحياة كثيرا. حتى أنني صحوت من نومي وأنا أسعل بقوة وأعب الهواء في صدري، وكأنني كنت أختنق فعليا، فظننت في البداية أن هذا كابوس طبيعي وانعكاس متوقع لحالتي النفسية بعد شهور من العذاب معه. لكن تكرر الأمر في اليوم التالي وفي اليوم الثالث، وأصبح زوجي يظهر لي في كل ليلة منذ ذلك الحين ويحاول خنقي حتى الموت. لأصحو في كل مرة والعرق يملأ جسدي وأنفاسي تكاد أن تتوقف. أعرف جيدا أن الإنسان لا يموت أثناء الحلم، إذ يستيقظ دائما قبل لحظة الموت، لكن تكرار الأمر بهذه الصورة المخيفة جعل حياتي جحيما.
حتى بت أخشى الذهاب إلى الفراش. ولك أن تتصور معنى الحياة التي يكون فيها المرء عاجزا عن النوم بطمأنينة. إن الوغد ليس بحاجة ليقتلني كي يقتلني، ولا يوجد خطأ أو تناقض في عبارتي تلك، فأنا أموت قلقا ورعبا 100 مرة في اليوم. راحت بعدها تنظر إلى الضابط الذي أردف مؤيدا: قد يكون هناك شيء مرتبط بزوجها، ربما هو فن الاتصال بالموتى الذي كان يتعامل به. أعتقد أنه بعد وفاته أصبحت روحه على دراية بكيفية الاتصال بالأحياء، بما أنه عرف كيف يتصل بالموتى خلال حياته. لا أعرف، الأمر شديد الغموض كما ترى، حتى إنني في البداية لم أصدق هبة. هذا كلام الضابط، واقترحت عليها مراجعة طبيب نفسي ظنا مني أنها مشكلة نفسية فحسب، إلى أن حدثت الكارثة قبل بضعة أيام. نظرت إليهما مجدوها غير مصدق أن الضابط يؤيد هبة تماما ويصدق كل كلامها لتكمل هي. تماما. لقد كنت أتحدث مع إحدى صديقاتي عبر هاتفي. هذا ما تقوله هبة؟ كنت أتحدث مع إحدى صديقاتي عبر هاتفي النقال قبل أيام قليلة فحسب، ثم سمعت صوتا متداخلا في المكالمة يقول بوضوح شديد: لن أتوقف أيتها اللعينة، سأزورك في أحلامك كل ليلة وأحيل حياتك جحيما إلى أن أقتلك أخيرا. أعرف أنك لن تصدقني، بل أنا نفسي لم أصدق ما سمعته في بادئ الأمر. لقد حاولت إقناع نفسي في البداية أن الأمر ربما لا يتعدى وجود خلل أو تداخل في خطوط الهاتف، أو أن صديقتي قد افتعلت ذلك الصوت، ولكن لن أكذب على نفسي، الصوت كان صوت زوجي. نعم، أنا واثقة من ذلك. أرجوك لا تقل إنني واهمة، لست واهمة على الإطلاق. لقد كان صوت زوجي الميت بالفعل. عندها فقط شعرت بأنني ضائعة تماما، وأن مصيري بأكمله بين يديه. لقد كنت أخشاه كالموت ذاته أثناء حياته، وأنا أشعر بذات الخوف بعد وفاته. حتى إنني قلت ما حدث لأقرب صديقاتي، فاقترحت علي الاتصال بشقيقها الضابط لألتقي به وأخبره بكل ما حدث، وهو يقف إلى جانبي ويحاول مساعدتي. كنت أنظر إليهما ببلاهة قبل أن أتمالك أعصابي وأقول بحكمة الطبيب النفسي: إنك مخطئة تماما بظنونك، فأنت تتحدثين عن احتمال حدوث جريمة قتل سيرتكبها شخص ميت. سيدتي أرجوك، يبدو أنك عشت مع زوجك أوقات عصيبة، ولا شك أنها قد أثرت على حالتك النفسية كثيرا، وما يحدث لك من أحلام وكوابيس هو نتاج طبيعي لما مررت به من عذاب. المعذرة، ولكن العلم لا يعترف بموضوع الأشباح واتصالات الموتى تلك، وأنا كرجل علم أرى أن الأمر لا يتعدى أعراضا نفسية متوقعة بسبب قسوة زوجك، فعقلك الباطن ما زال يخشاه رغم وفاته، وهذا ما يجعلك تحلمين به طوال الوقت مع ظهور تهيؤات أخرى متوقعة تماما، مثل سماع صوته عبر الهاتف مثلا. العلم لا يعطيك أوهاما يا سيدتي، فهو يتعامل فقط مع الحقائق حتى لو كانت قليلة، لكنها حقائق مؤكدة، وهذا هو المهم. قال الضابط الذي لم يخبرني باسمه حتى الآن، قال بحزم شديد: أرجوك أن تصدقها يا دكتور. المعذرة، أنا لست طبيبا نفسيا، لكني واثق أنه لا توجد أي أوهام إن كان هذا ما تظنه. قلت بحزم: تذكر أننا لا نتحدث هنا عن أدلة مادية يا حضرة الضابط، بل عن أحلام، حتى وإن تكررت فهذا لا يعني شيء سوى انعكاس لحالة هبة نفسية. لا يمكن أن نتعامل مع الأمر على أنه تهديد صريح بالقتل، وإلا لما جئتم إلى هنا، أليس كذلك؟ رد بتوسل واضح أمام نظرات هبة القلقة: يا دكتور، أعرف أنه لا توجد قضية هنا، فما نقوله لك لا يحكمه قانون، وأنا رجل أنفذ القانون كما تعلم، ولا يوجد أي شيء قانوني أستند إليه لمتابعة قضيتها. إن زوجها ميت، وهذا ينهي القضية من الناحية القانونية، أدرك ذلك جيدا، ولهذا لجأنا إلى الطب النفسي.
ربما تستطيع أنت مساعدتها. سألته باستغراب: ولماذا لجأتما إلى الطب النفسي أصلا إن كنتما لا تريدان أن تأخذ بكلامي؟ بدأ سؤالي هذا وكأنه صفعة على قفا كل منهما، إذ بهتا تماما، خاصة الضابط الذي لم يعرف كيف يجيب كونه صاحب فكرة زيارة المستشفى. يبدو أنه اقترح ذلك كي يكون بجانب هبة فحسب، الله أعلم، إنه يحبها دون شك. يبدو أنها من تلك اللحظات الخاطفة التي ترى فيها فتاة ما وتشعر أنك تحبها وتريد أن تكون بقربها، فلو اعتذر منها في أول لقاء بينهما وأخبرها بعدم قدرته على مساعدتها لانتهى الأمر، ولم يتمكن من البقاء بجانبها بعد ذلك. كان واضحا أنني محق في كلامي، إذ لم يرد الضابط على سؤالي، بل نهض من مكانه متأهبا للخروج وعلامات الحرج واضحة على ملامحه. لكن نهضت الفتاة فجأة بذعر وهي تقول بعينين دامعتين وكأنني الأمل الأخير لإنقاذ حياتها: أرجوك، أرجوك يا دكتور، لا يوجد من يستطيع أن يساعدني، إنني أموت ببطء شديد، أرجوك أنقذني من عذابي، إنني أتعذب في نومي وحتى في يقظتي، أصبحت أخشى كل شيء، أخشى دخول الحمام في الليل، وحتى عندما أكون متواجدة فيه تجدني أزيح ستار حوض الاستحمام بقلق ورعب حقيقيين، لا أرى إن كان الحوض يخفي شيئا أم لا. حتى عندما أغمض عيني أثناء الاستحمام لأغسل شعري أتساءل بذعر إن كان هناك شيء يحدث حولي. إنني ألتفت يمينا ويسارا طوال الوقت يا دكتور، أرجوك افهمني. لم أجد ما أقوله أمام هذه التوسلات، فنظرت إليها طويلا، ونظرت إلى الضابط الذي راح ينظر إلي بدوره بمزيج غريب من الأمل والغيرة، ثم قلت وأنا أزفر بقوة: لماذا لا تسمحين لي بفحصك وإقامة بعض الجلسات العلاجية لك؟ أنا لا أتهمك بالجنون، ولكن ليس كل من يراجع طبيبا نفسيا يصنف كالمجنون. إنما يحدث لك ليس سوى تراكمات من العذاب النفسي الذي مررت به. أستطيع أن أساعدك بهذه الطريقة بكل تأكيد. أما إذا كنت تطلبين مني مساعدتك من خلال تصديق قصتك فهذا مستحيل، لأنني لا يمكن أن أخذها مأخذ الجد. قالت بحدة: هل لك أن تفسر لي إذن كيف سمعت صوت زوجي عبر الهاتف وهو يهددني بالقتل؟ سألتها مبتسما بثقة: لقد قلت إنك كنت تتحدثين مع صديقتك عندما سمعت صوت زوجك فجأة وهو يهددك بالقتل. حسنا، هل سمعت صديقتك صوته هي أيضا؟ هزت رأسها نفيا باستسلام واضح، فاتسعت ابتسامتي وأنا أقول: هل رأيت؟ إنني على حق، إنها أوهام لا أكثر. ثم لو كانت أشباح الموت موجودة وتستطيع الاتصال بنا بهذه الوسيلة لاتصل الأشباح بجميع أقاربهم الأحياء، أليس كذلك؟ المعذرة، لكن الفكرة هزلية إلى حد ما. ردت بأسى: لقد قرأت بعضا من كتب زوجي ومذكراته، حيث يرجح فيها أن شبح الميت لا يعرف عادة كيف يتواصل مع الأحياء إلا إذا كان الشبح نفسه لشخص قد تعلم قبل وفاته كيفية الاتصال بالموتى، تماما كما حدث مع زوجي، وإلا لتمكنت كل الأشباح من الاتصال بنا كما تقول. رددت معترضا: يا عزيزتي، لا تحدثيني عن الأشباح أرجوك، قلت لك سابقا لا توجد مصطلحات كهذه في كتب الطب النفسي، لكني لن أتركك وحيدة على كل حال، سأقدم لك كل ما تحتاجينه من عون إلى أن يختفي ظهور زوجك في أحلامك. بعض الجلسات العلاجية سيكون لها تأثير إيجابي عليك، ثم حاولي أن تخرجي قليلا من جو الكآبة هذا، اخرجي مع صديقاتك، سافري إلى الخارج بعض الوقت، ربما من الأفضل أيضا أن تنامي في مكان آخر غير بيت زوجك، إذ يبدو أن له تأثيرا سلبيا على حالتك النفسية. ردت باستنكار: هل تظن أنني لم أفعل؟ بكل تأكيد فعلت، فأنا الآن أعيش في بيت والدي، لا يمكن أن أبقى في بيت زوجي بعدما كل حدث.
بل إن البيت معروض الآن للبيع، لكن هذا لن ينقذني من شيء، فالوغد لن يتركني في حالي أبدا. إنه لم تقبل عبارتها، بل سكتت تماما، وقد تذكرت أنني لا أصدق حرفا مما تقول، فنظرت إليهما مبتسما طالبا منهما بكل أدب الخروج، لأن هناك بعض المرضى ممن يجب علي فحصهم وإخضاعهم لجلسات علاج، خاصة أنها لا تنتظر مني علاجا نفسيا، بل تريدني أن أصدق قصتها وأحاول مساعدتها على هذا الأساس دون أن تخبروني كيف. قلت هذا واستأذنتهما للرحيل وسط نظرات الاعتراض منهما. تركتهما وتوجهت إلى الباب، فتبعاني بيأس، إلا أن الضابط قد أمسك بذراعي وجرني بعيدا، وهو يرجوني ويتوسل إلي أن أجد حلا لهذه المشكلة، إذ بدا لي أنه متيم بهبة ويذوب في غرامها، وقد أشعرني هذا بشيء من الضيق، حتى أنني تحدثت معه بكل صراحة وطلبت منه الابتعاد تماما عن عواطفه أثناء تأدية واجبه، فرد بصوت العاشق المحب الذي لا يمكن أن أخطئه: يا دكتور، هذه الفتاة تحتاج إلى مساعدة، ولن أتخلى عنها أبدا، سأكون إلى جانبها على عكسك أنت. قلت بامتعاض: هذا حقك، لا أملك سلطانا عليك، لكن لا تجعل عاطفتك تحكم حياتك، ولا تتأثر كثيرا لمجرد أن من طلبت مساعدتك هي فتاة جميلة. أرجوك تذكر هذه النصيحة. لم يرد، بل نظر إلي بأسف، ثم خرج برفقة هبة وهو يواسيها ويخبرها ألا تستمع إلى ذلك الأحمق الذي هو أنا بالطبع، وأنه سيكون إلى جانبها مهما حدث. وشيئا فشيئا نسيت الموضوع تماما مع زحمة الحياة اليومية، خاصة أن هبة لم تمتثل لنصيحتي ولم تزرني بعدها للخضوع لجلسات العلاج النفسي كما طلبت منها. ولكن لم تنتهي القصة عند هذا الحد، إذ حدثت بعدها تطورات سريعة وغريبة للغاية، جعلتني أغرق تماما في تفاصيل هذه القصة. فبعد حوالي أسبوعين فوجئت بزيارة ضابط شاب في مثل سني تقريبا، مرتديا زيه العسكري، ليخبرني بأسى وبعينين مليئتين بالدموع: هبة يا دكتور، لقد ماتت مساء أمس. سألته بغباء: هبة من؟ رد بأسى: الأرملة الصغيرة التي قالت إن زوجها الميت يظهر لها في أحلامها ويهددها بالقتل، هل تذكر؟ يا إلهي، تذكرت الآن. لم أعرف الضابط في بادئ الأمر، إذ بدا مختلفا بلباسه العسكري، لكن مهلا يقول إن هبة ماتت. نهضت من مكاني لا شعوريا وأنا أنظر إليه بدهشة بالغة، قبل أن أقول وأنا أزدرد لعابي: كيف ماتت؟ قال وهو يمسح دموعه: لقد كانت تسكن عند والديها كما تعلم، حيث وجدت مقتولة في غرفة نومها. تقول والدتها إنها ذهبت لتوقظها من النوم بعد أن ظلت ابنتها نائمة إلى فترة الظهيرة على غير العادة، فدخلت غرفتها ووجدتها ميتة، وقد تحول وجهها إلى اللون الأزرق، فبدا واضحا من الفحص الأولي أنها ماتت مخنوقة. يبدو أن المسكينة كانت على حق، لقد قتلها زوجها اللعين خنقا أثناء نومها. لا أعرف كيف حدث هذا بالفعل. نظرت إليه قليلا قبل أن أتنحنح وأقول بحزم لا يخلو من الأسف: رحمها الله، إنها جريمة قتل عادية. ما حدث لا يعني أن كلامها كان صحيحا يا حضرة الضابط. لقد كانت الفتاة مضطربة نفسيا كما بدا لي. لا يمكن أن تقنعني أن شبح زوجها الميت قد عاد ليقتلها. مستحيل. كيف يا رجل؟ لا يوجد شيء كهذا في عالم الواقع. لا توجد أشباح يا عزيزي، فكيف بأشباح ترتكب جرائم قتل؟ هذا هراء. سألني بغضب لا يخلو من الحزن، وكأنه يلومني على ما حدث. من قتلها إذن؟ أخبرني. قلت بحدة: ربما انتحرت، ربما تكون جريمة قتل عادية بعيدة عن الأشباح.
لا شك أن تحقيقاتكم ستكشف كل شيء في النهاية. أرجوك فكر جيدا بما كانت تقوله الفتاة بعيدا عن عواطفك اتجاهها. كانت تقول إن زوجها الميت يهددها في أحلامها، وهي وحدها التي سمعت صوته عبر الهاتف وهو يهددها بالقتل أثناء محادثتها مع صديقتها. هل تبدو لك تلك الأمور طبيعية؟ هل تجد من يصدق هذه الأمور شخصا سويا؟ إذا كنت ستبدأ حياتك العملية في سلك الشرطة مستسلما للخرافات فهذه مصيبة. نظر إلي طويلا حتى شعرت للحظة أنه سينقض علي ويلكمني في وجهي، ربما لا يمنعه من ذلك سوى الخوف من تدمير مستقبله المهني، فاكتفى بهز رأسه بأسف واضح واستدار سريعا خارجا من الغرفة، وعيناه ما زالتا تزرفان الدمع بشكل بدا غريبا كونه يرتدي الزي العسكري الذي اعتدنا أن نرى معه الصرامة والحزم. تركني أخيرا في غرفتي وقد شعرت بشيء من الحزن لما حدث لهبة، لكن ما زلت واثقا من رأيي. أشباح واتصال بالموتى، زوجها الميت يهددها بالقتل عبر الهاتف ثم يخنق في أحلامها. أي هراء هذا؟ ثم لماذا يلومني أنا؟ هل كان هناك ما أستطيع فعله حتى وإن صدقت كلام هبة؟ بالطبع لا. جلست على كرسي المكتب وأخذت نفسا عميقا محاولا نسيان ما حدث، ظنا مني أن القصة انتهت عند هذا الحد وأنني لن أرى الضابط مرة أخرى، وقد كنت محقا في تصوري هذا، لكن بصورة أخرى لم أتوقعها إطلاقا، فقد تلقيت علقة ساخنة. نعم، وللمرة الثانية أعادتني سريعا إلى أجواء هذه القصة العجيبة. فبعد يومين فحسب على زيارة الضابط لمكتبي حدث أمر آخر مفاجئ ولا يخطر ببالي. عندما جاءني اتصال على هاتفي النقال في وقت متأخر من الليل، كان الاتصال هذه المرة من رقم غريب ليس محفوظا في ذاكرة هاتفي، فأجبت بشيء من الفضول: دكتور، أرجوك اسمعني قليلا، لقد بدأت أحلم بهبة، الأرملة الصغيرة، هل تذكرها؟ إنها تزورني في أحلامي وترجوني أن أنقذها من زوجها، إنه يلاحقها حتى بعد موتها، يطاردها في عالم الأشباح. أرجوك صدقني، لا أجرؤ على قول هذا الكلام لأي شخص آخر، ولكن أنت على الأقل تعرف القصة من بدايتها، وإن لم تصدقها ولن تسألني تلك الأسئلة الغبية التي قد يطرحها أي شخص يستمع للقصة لأول مرة. عرفت هوية المتصل بالطبع، فقلت بعصبية واضحة وقد شعرت أن الأمر تجاوز الحدود: اسمعني جيدا، يجب أن تكف عن هذا الهراء. لن أسمح لك بإضاعة وقتي بهذه المواضيع مرة أخرى، ولن أسألك عن كيفية حصولك على رقم هاتفي النقال، لكن يبدو أنك تستغل نفوذك كرجل أمن بصفاته. رد بغضب حقيقي وهو يعض على أسنانه كما بدا من صوته: اسمعني أيها اللعين، لقد كنت أنا من المتابعين لقضية هبة بعد موتها، وعرفت من تقرير الطبيب الشرعي أنها ماتت مختنقة بالفعل رغم صعوبة دخول أي شخص للبيت وخنقها ثم الهرب مثلا، فباب الغرفة كان مقفولا من الداخل، والغرفة في الطابق الثاني، وشباكها كان مغلقا من الداخل أيضا. فهل لك أن تخبرني كيف ارتكب القاتل جريمته؟ ثم أنني قمت بتفتيش بيت زوجها بدقة بعد الحصول على إذن من النيابة، ووجدت هناك عشرات الكتب التي أخبرتنا عنها هبة، والتي اطلعت بنفسي على بعض منها في السابق، هل تذكر؟ حتى أنني أخذت بعضا من هذه الكتب وقرأتها بتمعن. العديد منها كتب نادرة وقديمة جدا، لكني لم أحتمل الاحتفاظ بها أكثر من ذلك. لقد شعرت أنها كتلة من الشر فقمت بحرقها كلها، ولكن المشكلة أنني بدأت أحلم بهبة وهي ترجوني وتطلب مني إنقاذها من زوجها، بل ورأيت زوجها في الحلم. لقد بدا لي مخيفا بنظراته الشيطانية، في حين بدت هي كالفراشة الرقيقة التي تريد من يحميها. أرجوك افهمني،
إن اللعين يلاحقها في عالم الأشباح، ولن يتركها أبدا كما يبدو. إنني لم أحتمل أكثر، فقلت بصرامة: هذه هي المرة الأخيرة التي أسمعك تتحدث فيها عن أمر كهذا، ولو فعلت فأقسم لك أنني سأتقدم بشكوى رسمية ضدك. هل فهمت يا حضرة الضابط؟ سكت طويلا قبل أن أشعر به عبر الهاتف وهو يبتلع لعابه لينهي المكالمة بأسى. حسنا يا دكتور، شكرا على كل حال، قالها، ولم أنتظر منه أن يقفل الساعة، بل أقفلتها بنفسي، وذهبت إلى الفراش وأنا ألعن الغباء وألعن الخرافات وألعن الضابط. ونمت أخيرا. في فترة الظهيرة من اليوم التالي استيقظت من النوم مستعدا للذهاب إلى المستشفى في النوبة المسائية، شاعرا بشيء من الضيق بسبب الطريقة التي تحدثت فيها مع ذلك الضابط، فهو لا يقصد الضرر بأحد على أي حال، وإن كان يتصرف بغباء يثير جنوني. المهم أنني شعرت بشيء من تأنيب الضمير بسبب معاملتي له، وشعرت أيضا برغبة حقيقية في الاتصال به والاعتذار منه، فأمسكت بهاتفي النقال وبحثت عن رقمه ضمن قائمة الأرقام التي وردت إلى هاتفي لحظات قليلة قبل أن أضع السماعة على أذني منتظرا أن يرد الضابط على اتصالي. لكني لم أكن أتوقع إطلاقا ما سيحدث، فقد رد على الهاتف صوت غريب يتحدث بحزن بالغ، صوت غير صوت الضابط. إنه شقيقه، نعم، تماما كما تظنون. لقد توفى الضابط مساء أمس في وقت متأخر، وبعد أن اتصل بي بحوالي ساعتين تقريبا. كانت صدمة مروعة، حتى أنني شعرت بذنب شديد لكل ما قلته له في المرات القليلة التي تحدثنا فيها. وجدت نفسي أبكي بحرقة نتيجة ما حدث. قبل أيام قليلة كان الرجل جالسا في مكتبي معتدا بنفسه ويحاول حماية هبة، كان يملأ البصر والسمع، لكنه الآن تلاشى من عالمنا. يا إلهي، في كل مرة يموت فيها أحد معارفنا موتا مفاجئا تتكرر فيها تلك اللحظات ونشعر بالرهبة. أخذت عنوان مكان العزاء من شقيقه وذهبت إلى هناك في نفس اليوم بعد الدفن، فوجدت والديه وأشقائه يبكون بحزن ولوعة، وبالطبع كان لابد من الكثير من المواساة والعزاء، وكان لابد أيضا من سماع تلك العبارات التي تتحدث عن الشاب الذي مات قبل أن يعيش شبابه، وعن مستقبله الذي ذهب أدراج الرياح. عبارات مكررة، لكنها تصيبك في الصميم كل مرة تسمعها. بعد أكثر من نصف ساعة تمكنت من التحدث مع شقيق الضابط، فأخبرني أن المرحوم قد سقط من على السلم وانكسرت رقبته. إنه حادث يقع في كل مكان وطوال الوقت. هذا حادث قد يفسره الجميع على أنه قضاء وقدر بكل تأكيد، لكنه بالنسبة لي وجدت أنها صدفة غريبة أن يلحق بحبيبته بعد موتها بفترة بسيطة. لذا سألته إن كان هناك أي شيء مريب متعلق بموته، فأخبرني شقيقه أن المرحوم تلقى اتصالا على هاتفه النقال أثناء نزوله من على الدرج للجلوس في غرفة المعيشة مع شقيقاته، ويبدو أن الاتصال فاجأه كثيرا، أو قد يكون المتصل أخبره بشيء ما أطار صوابه، فاختل توازنه أثناء نزوله وتعرقلت قدمه أو تزحلقت لا فارق ليقع على درجات السلم وينزلق إلى الأرض بعنف لتنكسر رقبته ويلقى حتفه مباشرة، تماما كما نرى في مشاهد السينما. عندما ذكر شقيق الضابط أمر الاتصال الهاتفي ارتج جسدي بقوة وازدردت لعابي بصعوبة، ثم سألته إن كانوا قد عرفوا هوية المتصل على الأقل، إلى أنه هز رأسه نفيا وقال إن رقم المتصل لم يكن ظاهرا على شاشة الهاتف، وكأن الاتصال قادم من جهاز كمبيوتر ربما، أو بواسطة إحدى الوسائل الكثيرة التي يخفى فيها المتصلون هويتهم. راح قلبي ينبض بعنف. من الذي اتصل به؟ لماذا لم يظهر رقم المتصل على شاشة الهاتف؟ لماذا أخافه الاتصال
إلى هذا الحد لدرجة أنه أخل بتوازنه وتسبب بموته. هل كان الاتصال من هبة مثلا أو زوجها؟ يا إلهي يا إلهي، هل من الممكن أن يحدث هذا؟ هل كان الضابط المسكين محقا؟ أشعر بأنني وغد حقيقي لأنني لم أصدقهما. ترى هل كانت هبة محقة أيضا بدورها؟ هذا لا يمكن أن يحدث. لأول مرة في حياتي أبدأ بتصديق أمور كهذه. كل ما يحدث حولي يدل على صدق الفتاة والضابط رحمهما الله. بينما كنت أكابر بعناد واضح طوال الوقت وأتمسك بقواعدي العلمية السخيفة، وأمام كل ما حدث لم أجد ما أقوله لشقيق المرحوم، فأومأت برأسي متفهما، ورحت أكرر تقديم العزاء للجميع قبل أن أخرج عائدا إلى مكتبي في المستشفى. وجدت نفسي أبكي مرة أخرى دون توقف، حتى إنني صحت بصوت مرتفع في السيارة: إن كنتما تسمعاني أرجوكما أن تسامحاني على ما حدث. لقد كنت أحمق، لم أستمع إليكما، ورفضت الاعتراف بأن هناك أمور تحدث خلف إدراكنا في هذا العالم. كان يجدر بي أن أصدقكما. أرجوكما أن تسامحاني. كنت أقول هذا الكلام وأنا أقود سيارتي عائدا إلى المستشفى للنوبة المسائية، حتى إن جميع زملائي هناك قد شعروا بالقلق بسبب منظري المزري، إذ كنت أبدو تائها تماما وعيناي زائغتان، وكأن عمري قد زاد 10 سنوات دفعة واحدة. فالتف بعضهم حولي للسؤال عما جرى لي، لكني التزمت الصمت تماما وتركتهم وعلامات الاستفهام واضحة على ملامحهم قبل أن أدخل إلى غرفتي وأغلق الباب على نفسي. لحسن الحظ أن نوبتي ستبدأ بعد نصف ساعة من الآن. لن أستطيع متابعة أي مريض وأنا في هذه الحالة النفسية. رحت بعدها أبكي وأنتحب في مكتبي للمرة الثانية أو الثالثة، لا أذكر، كالنساء تماما. الشعور بالذنب يقتلني رغم قناعتي التامة أنه لم يكن هناك شيء يمكنني فعله لإنقاذ الفتاة أو الضابط، إلا أن هذا لم يكن يكفي لإبعاد الشعور بالذنب، فعدم تصديقهما كان كافيا كي أشعر بكل هذه المشاعر السلبية. وبعد ساعات طويلة ثقيلة جدا على نفسي انتهت نوبتي المسائية أخيرا، لأقود سيارتي عائدا إلى البيت في وقت مبكر جدا من صباح اليوم التالي، شاعرا بإرهاق ونعاس لا حدود لهما، وسط الأمطار الغزيرة التي تهطل عادة في مثل هذا الوقت من شهر ديسمبر. ليرن جرس هاتفي النقال فجأة. إنها والدتي بكل تأكيد. نظرت إلى شاشة الهاتف لأعرف هوية المتصل. إنها والدتي بالفعل. يبدو أنها استيقظت مبكرا للغاية كعادتها، وهي تتصل بي لتطمئن على موعد عودتي إلى البيت. وكيف حالك يا ولدي؟ أرجوك احترس من الأمطار الغزيرة ولا تقود سيارتك بسرعة. كنت أستمع إليها وأحدثها بشرود بعد أن أعادتني إلى عالمنا المعتاد بعيدا عن الأشباح والموتى. كنت أتحدث إليها وأفكر جديا بنفس الوقت أن آخذ إجازة طويلة وأسافر بعيدا عن كل ما حدث، قبل أن أشعر أن هناك من يستمع إلى مكالمتنا. نعم، هناك من يستمع إلى مكالمتنا. شخص ثالث دخل على الخط. ثم سمعت صوتا مميزا يتحدث عبر الهاتف، صوتا هادئا للغاية، يقول بكل وضوح: دكتور، هبة بمأمن الآن، إنني معها، سأحميها من زوجها ولن يتعرض لها بعد اليوم. لن تحتاج عزيزي القارئ إلى ذكاء لتعرف صاحب الصوت. نعم، إنه صوت الضابط كما قلت. نعم، الضابط الذي توفى أمس. بالطبع أصبت بصدمة مروعة، بل وشهقت بعنف وبشكل أخاف والدتي كثيرا، لكني تداركت نفسي وقلت لها متلعثما: المعذرة يا أمي، يجب أن أتركك، الطريق زلق للغاية وأحتاج إلى تركيز كامل لقيادة السيارة. فتركتني المسكينة وهي تدعو لي أن أصل بالسلامة وتحذرني من السرعة الزائدة. أما أنا فقد ظللت ممسكا بالسماعة على أحدهم يتحدث معي. علني أسمع صوتا آخر
لكن لم يكن هناك أي شيء آخر. ركنت سيارتي على جانب الطريق وأنفاسي تتضارب بقوة من هول الحدث. أتذكر جيدا أن هبة رحمها الله قالت أنها سمعت صوت زوجها الميت يحدثها عبر الهاتف ويهددها بالقتل وأنه سيحيل حياتها جحيما، لكني لم أصدقها في حينها، إلا أنني الآن أصدقها تماما، بل وأجزم أنها محقة، خاصة بعد أن سمعت بنفسي صوت الضابط الميت وهو يتحدث إلي عبر الهاتف، فلا يمكن أن أكذب أذني أيضا. لقد كان صوت الضابط بالفعل كان يحدثني أنا فقط، لأن والدتي لم تسمع شيئا مما قاله كما يبدو، وإلا لكانت هناك ردة فعل منها، فقد بدت مستغربة بسبب تصرف المفاجئ عبر الهاتف فحسب، وليس لأي أمر آخر. أفكر وأفكر، وأشعة الشمس بدأت تخترق عالمنا وتصل إلى كل ركن فيه بعد انقشاع الغيوم. الآن فقط أعرف جيدا أن هناك بالفعل عالما آخر نجهله، وأن هذه الفتاة كانت صادقة إلى أبعد الحدود، وكذلك الضابط المسكين رحمهما الله معا. لقد بدأت ألوم نفسي كثيرا على ما حدث، لكن عزائي الوحيد الآن هو الاتصال الذي جاءني من الضابط. إنه مع هبة الآن بعد موتها. لقد التقيا مرة أخرى في عالم الأشباح، وهو يحميها الآن من زوجها المجرم. هذا ما قاله بنفسه منذ قليل. ولكن هناك أسئلة كثيرة تظل مطروحة دون جواب واضح. كيف سقط الضابط من على الدرج ليلقى حتفه؟ هل هي صدفة؟ يقول شقيقه إنه رد على الاتصال الهاتفي أثناء نزوله من على السلم، وقد بدا مصعوقا من هوية المتصل إلى حد أطار صوابه وجعله لا ينتبه إلى درجات السلم، فاختل توازنه ووقع. هذا ما عرفناه جميعا. فهل كان المتصل هو هبة نفسها؟ هل اتصلت به كما اتصل بها زوجها الميت أثناء وجودها على قيد الحياة وهددها بالقتل؟ أكرر السؤال الذي يقتلني قتلا: هل موت الضابط صدفة، أم أن الله سبحانه وتعالى قد أرسله لينقذ هبة؟ ماذا عن فن الاتصال بالموت هذا؟ كيف عرف الضابط بالوسيلة المناسبة للاتصال به؟ لا شك أنها وسيلة عسيرة للغاية، ولا يعرفها عامة الناس، ولا حتى عامة الموتى، وإلا لاتصل شبح كل ميت بأهله. مهلا مهلا. لقد قرأت هبة قبل موتها مذكرات وكتب زوجها، وربما تعلمت منه الوسيلة للاتصال بالضابط بعد موتها. أما الضابط فأتذكر أنه تحدث عن استصدار إذن من النيابة لتفتيش بيت زوج هبة، وقد أخبرني أنه قرأ تلك الكتب والمذكرات ثم قام بحرقها بعد أن عرف محتواها، مرتكبا بذلك مخالفة قانونية جسيمة كما نعلم. ربما تعلموا من تلك الكتب أسرار ذلك الفن المخيف واستخدمه ليتصل بي بعد موته. ثم هناك سؤال آخر بالغ الأهمية لم يطرأ ببالي سوى الآن: كيف ماتت هبة؟ كيف قتلها زوجها الميت أصلا؟ كيف خنقها حتى الموت؟ يقول العلم إن النبضات الكهربائية هي ما يتحكم في العقل البشري، فالأفكار والعواطف والانفعالات هي نتاج تلك النبضات الكهربائية. ويقول العلماء أيضا إن كل المشاعر البشرية كالحب والكراهية والشعور بالاختناق لها شحناتها الكهربائية الخاصة التي يرسلها المخ للجسد. فإذا كان الزوج قد تعلم فن الاتصال بالموتى من خلال أسلاك الكهرباء وأجهزة التسجيل، فربما استطاع أن يتحكم بالشحنات الدماغية الخاصة بالاختناق، كونها شحنات كهربائية أيضا. ربما يكون قد زار زوجته في عالم الأحلام وهي نائمة بطبيعة الحال، وتسلل إلى الموجات الكهربائية في دماغها وتحكم بها حتى تظن زوجته المسكينة أنها تختنق فعليا، فالجسد يصدق ما يخبره به الدماغ حتى لو كان ما يخبره به الدماغ غير صحيح. هذه قاعدة علمية معروفة. ربما تحكم زوجها الميت بالشحنات الكهربائية الخاصة بدماغها أثناء نومها، وأعطاها إشارات عصبية خاطئة توحي لها بأنها تختنق،
فزحفت تلك الإشارات العصبية إلى نخاعها المستطيل لتحاصر مركز التنفس، فظنت المسكينة أن هناك من يخنقها بالفعل، وهكذا لقيت حتفها. لا أدري، لكنه جواب منطقي وعلمي إلى حد كبير كما ترون، وإن كان معقدا. فهناك 13 بليون خلية عصبية في مخ الإنسان، وإذا كنا نرى خطوط الهاتف وشبكات الاتصالات معقدة، فإن خطوط الخلايا العصبية أشد تعقيدا دون شك. وهناك أهم نقطة في القصة كلها: لقد بدأت أشك في موت الزوج بجرعة زائدة كما أخبرتني هبة. نعم، أعتقد أنها هي من قتلته. ربما حقنته بجرعة مخدرات أثناء نومه أو أثناء حالة السكر، وقد فعلت هذا لتتخلص منه بالطبع، وإلا لماذا ظل يطاردها حتى بعد موتها؟ لماذا كان يزورها في أحلامها ويحاول قتلها بهذا الإصرار الغريب؟ أعتقد أنها هي من قتلته، أكاد أن أقسم بذلك. كل شيء في تفاصيل القصة يؤكد نظريتي. لقد قتلته هبة بجرعة زائدة من المخدرات، فعادت روح الزوج لتطاردها، إلا أن تمكن من قتلها وهي نائمة بالوسيلة التي شرحتها لكم. أما وفاة الضابط فلا أعلم عنها شيء، فربما تكون هي الصدفة الوحيدة في الأحداث. يا إلهي، القصة محاصرة بأسئلة لا تنتهي كما قلت لكم في الأول، ولا نملك سوى الاستنتاج، وإن كنت أظن أن معظم استنتاجاتي صحيحة. الحمد لله أن الضابط قد أتلف مذكرات الزوج كي لا تقع بيد أحد، لأن عالم الاتصال بالموت هذا عالم مخيف كما يبدو، ومن الأفضل أن نترك بابه مغلقا. هناك أمور يجب ألا نعبث بها، وإلا أصبنا بالجنون. لكني الآن أشعر بحال أفضل بعد سماع صوت الضابط المطمئن، هو يخبرني أنه سيحمي هبة. المسكين، رغم كل ما فعلته معه إلا أنه اتصل بي أنا، ربما لعلمه أنني سأصدقه هذه المرة. فلو فعل هذا مع أي شخص آخر لا يعلم شيء عن تلك القصة لما صدقه. أعتقد أن هذا سبب اتصاله بي، أو ربما شعرت روحه بندمي الشديد على ما حدث، فأراد أن يخفف عني وطأة الشعور بالذنب. لا أعلم، الأمر خاضع لتفسيرات عديدة. إنني واثق الآن أن هناك أمور كثيرة تفوق إدراك الإنسان. يقول العلماء إننا من المفترض أن نتلقى ما يعادل 400 مليار معلومة في الثانية الواحدة، لكننا لا ندرك قدراتنا جيدا. لهذا لا نعي سوى 2000 وحدة معلومات تتمحور حول بيئتنا وجسدنا، فهناك أشياء عديدة تحدث حولنا ولا نعرف عنها شيء، وقصتي هذا أكبر دليل على كلامي. وبعد كل هذه الأفكار التي مرت في ذهني، ومع توقفي قليلا لاستيعاب ما حدث، ومع ظهور أشعة الشمس التي بددت الغيوم من حولي، وجدت نفسي أقود سيارتي مرة أخرى بهدوء عائدا إلى البيت والشوارع شبه خالية، شاعرا أنني بحال أفضل بعد اتصال الضابط رحمه الله، حتى أنني أنزلت النافذة بحركة لا شعورية، وقلت بصوت لم يكن مسموعا بسبب الهواء الذي تشقه السيارة بسرعتها: شكرا يا صديقي، أشكرك من كل قلبي، أرجوك أن تسامحني. قلت هذا وأغلقت النافذة مرة أخرى، وقد ارتسمت على شفتي ابتسامة حزينة وأنا أتذكر كل ما حدث في هذه القصة التي تعلمت منها أهم درس في حياتي، وهو في نفس الوقت أهم نصيحة قد أوجهها لك عزيزي المستمع: فلا تخشى أن تكون شاذا في آرائك، لأن كل رأي مقبول اليوم كان شاذا يوما ما. أقول هذا الكلام لنفسي أولا بعد أن تعصبت كثيرا لرأيي العلمي ورفضت كل ما أخبرتني به هبة، لكني أدركت الآن أن حجم الخطأ الذي ارتكبته كان كبيرا. فلو كنت قد بقيت إلى جانب الضابط على الأقل بعد موت هبة وصدقت كلامه، فربما كنت سأفعل شيئا. أقول ربما سأحاول أن أعيش حياتي مرة أخرى بعد هذه الأحداث الرهيبة، مستفيدا من الدروس التي أتعلمها كل يوم، ومن تلك الحالات التي تمر علي باستمرار، تلك الحالات النادرة. انتهت حكايتنا، وانتظرونا في الحكاية الجاية.